ازاي ممكن نعمل حاجات بمناسبه شم النسيم. ففي فرم موجوده عند كل الحلوانيه، وفي اشكال كمان تانية ممكن نعملها زي مثلا الفرخه دي برضه بتبقى مشهوره جدا في اوروبا، موضوع الفراخ دوت في شم النسيم. ف يعني نعرف الفرخه كده. كده مصفى الفراخ الألوان فيها اللي احنا عملناها كلها المحارة اللي نشفت كلها، ممكن دلوقتي نعبيها شوكولاتة بالطريقة دي. ان هم يعملوا حاجه بنفسهم، الشغلات بتاعتهم بيعملوها بنفسهم، فده شيء يبسط يعني. بجانب ان بياخدوا يعني بيمرنهم اكتر السكيلز بتاعتهم اللي هي الحرفيه يعني بتزيد عندهم اكتر، وبنقضي وقت كويس مع بعض.